Courtier استغلوا هاد العفسة كي داير، عطاوني numéro تاع واحد courtier عنده normalement Clio 4. غادي نعيط له بال numéro الاول، نبدل له la voix، نعطيه سومه، وعاود نعيط له ب appel الزوجه، نبدل له la puce كاع، numéro اخر، ونبدل كاع الهضرة واللهجه، ونشوف est-ce que يشد في السومه تاعه اللي مديتها له الاولى ولا لا. ونعاود نعيط له ب numéro الثالث ونشوفوا est-ce que يهضر بالسومه اللي عطيتها له بها الاولى. هو ما يعرف بلي انا راني نعيط ونعاود، غادي نبدل ال numéro واللهجه. كودوا معايا. سميع. الو. يا الو، السلام عليكم، هكاك داير خويا، لاباس؟ لا، الحمد لله حبيبي. الحمد لله mon frère، justement عيط لك على l'auto اللي تبيع فيها. مرحبا بك خويا، Clio 4. واه mon frère، Clio 4 هذيك limitée deux. واه حبيبي، واه خويا. الله يخليك، est-ce que ساوموك فيها ولا مازال؟ عطاوني 210 حبيبي. شحال عطاوك؟ 210. يا كراك في السومه ولا بعيد؟ مازال شوية حبيبي، مازال شويه. Est-ce que نعطيك فيها 215؟ مازال شويه، زيدني شويه، مازال حبيبي، مخيوم عليا l'auto. يا تهلا خويا، ولا يجيب لك للسوق ان شاء الله. الله يفتح عليك حبيبي، مرحبا بك خويا. الو، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واخويا كراك داير، ça va، لاباس؟ لاباس والحمد لله خويا. والله الحمد لله واخويا، normalement عطاوني numéro تاعك، راه عندك Clio 4 للبيع لا؟ واه نيشان. الله يبارك mon frère، limitée deux normalement، limitée deux 2019، الله يبارك. مرحبا الله بك. يبارك، واه عطاوك فيها mon frère ولا مازال؟ Est-ce que ساوموك؟ مازال ما عطاونيش. مازال ما عطاوكش، ما فيها والو mon frère، جديدة ومليحه. لا، جديدة فيها والو. الله يبارك. قول لي، انا ما كذبش عليك، انا راني مزير شوية وعجبتني l'auto، الله يبارك. 200 تبيع لي mon frère 200؟ مازال شوية حبيبي. راني بعيد شوية ولا قريب؟ واك بعيد شويه، مازال شوية والله مازال. اي الله يجيب لك السوق mon frère ان شاء الله. ما كاش مشكل خويا. الله مرحبا. يحفظك mon frère، الله لي فراك. السلام عليكم با. سلام. كي دايرة الحية، مليحه؟ لا والله لا، الحمد لله. دواء هانيه، لاباس، مليحه؟ لا باس. صحة فطورك يا خو، الله يخليك، راني شفت normalement عندك Clio 4 للبيع. واه نيشان خويا، مرحبا بك حبيبي، مرحبا. قول لي، شحال عطاوك فيها؟ 220. 220؟ واه. ولا ما بعتش؟ مازال شويه. مازال شوية ولا بزاف؟ لا، مازال شوية. ماشي انا عطيتك فيها 200؟ 3 200، شحال عطاوني موراك؟ بصح انا غير هو صاحبي. يا اخي بدل لي في les voix وكاع. طلع عليا يا درا خوتي، باش تفهموا باللي courtier ما كانش، l'essentiel spécial dédicace كاع courtier.